السلام عليكم ورحمة الله. سأترككم الآن مع لقطة ومشاهد هي تعد الأفضل في سباق فورمولا واحد في السعودية، وهي تغيير عجلات السيارة أو حركات الإحماء للسيارة كما يسميها اللاعبون. طبعا في ثواني معدودة سوف نشاهد كيف استطاع الفريق في أقل من ثانية واحدة تغيير 4 عجلات السيارة. ولكن قبل أن نشاهد الفيديو، هذه طبعا لقطات من الجولة الأولى في السباق التي حصل فيها لويس هامilton على المركز الأول، يليه ماكس فريشتاين، ثالثا فالتيري بوتاس، رابعا بيار غاسلي، خامسا أنطونيو، سادسا كارلوس، سابعا شارل لوكلير، ثامنا دانيال، التاسع ألونسو، العاشر سيباستيان. طبعا يقود السائقون في الحلبة للمرة الأولى كان يوم الجمعة من أجل إيجاد معايير الضبط المثالي.